السلام عليكم. اليوم جيتكم بهذه الوصفة اللي شافها الزوج على الطاولة قال لي واش اليوم فيها ستاك. تبعوا معايا كيفاش حضرنا هذا الستاك كما سماه الزوج. هنا عندي فصوص توم، درت ملح، فلفل اسود، كمون، عكري وشوية طماطم مصبرة. نخلط الكل. من بعد هنا نحكم باذنجان تاعي كنت قشرته وقطعته بهذا الشكل طولي ودرتو يفور. راح نطلي كامل الدرسة على القطعة، نغلقها بقطعة واحدة أخرى، نرمدها في الفارينة ونزيد في البيض ونزيد في la chapelure. كنت حطيت مقلة فيها الزيت سخنت، نديرها على نار متوسطة باش طيب لنا هذيك الدرسة من الداخل. نحطهم يتقلاو. بعد ما طابوني من جهة نقلب الجهة الأخرى. ستيك تاعنا راه واجد، راح نحطوه في طبق التقديم. وشهية طيبة، يجي بزاف بنين، جربوه، حاجة خفيفة من الأطفال تاعكم راح ياكلوه بلا ما يحسوا. إلى اللقاء في وصفة جديدة.